فما les appareils. عندكم les chauffe-eau. Dicteur. آه. وعندنا les appareils. ها؟ لا هي 100. هذه يخلصوا علينا 130 mille. صح. بصح انا نعطيها gratuit. راه داخله في الله يعطيك الصحة، وهذه جا داروا جا عندي واحد تاع gratuit. يتباع معها détecteur oxyde de carbone. صاي يكتبها، لا نبيعها. زيد ديرها مع كتبها معاه في ال bon، زيد كتبها باللي بعت له الاخرى مع كاش خلاص. فيما يخص خرجة اليوم في إطار التحسيس عبر محلات بيع الأجهزة الكهرومنزلية وبالخصوص المدافئ التي تعمل بالغاز، وقد تطرقنا إلى إلزامية بيع أي مدفأة تعمل بالغاز مع جهاز كشف أول أكسيد الكربون، بحيث هذا الجهاز يقوم بإعلام المواطن بأنه هناك تسرب غاز أكسيد الكربون، ويتطرق وهذا من أجل الحد من حالة الوفيات التي تحدث تقريبا كل يوم على مستوى التراب الوطني. كاين appareil لازم ديرها باش نيفيتو هذه الكوارث تاع الاختناقات. ننصح المواطنين كما يقول لك الحيطة والحذر، لازم ياخذوا الاحتياطات تاعهم، هذه راهي حياة كما يقول لك. تسمى اللي يبيع لكم مدفأة تاع الغاز الطبيعي بلا détecteur ما تشروهاش عليه، لخاطرش هذه نمدوها شغل اجباريا، نمدوها معاه مجانية كذلك. واه كيما حنا هذه يخلصوها علينا، mais حنا نعطوها مجانية للمواطن.